السلام عليكم، مهند معاكم. فيديو النهارده فيديو جديد من سوق جمعه جديد في اسكندريه. ان شاء الله الفيديو عجبكم، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب وتدوسوا على الجرس عشان تشوفوا كل جديد. يلا بينا. ده عامل كام ده؟ عامله 2.5. بسم الله ما شاء الله، حلوه جدا. شكرا. اجي يا باشا، انا ابيض على راسي. 2000 جنيه الكلب تقليبه حلو بس مهمد خالص. المطلوب فيها قد ايه ده؟ 1000 جنيه. اللهم صل على النبي. صواب. دي عندها قد ايه دي؟ عندها قد ايه؟ سنة وثلاث شهور. مطلوب فيها ايه؟ مطلوب فيها ايه؟ 500؟ لا والله. صباح الفل. أعلى حاجة بقى في سوق جمعة إن أنت تلاقي إيه، كلب مالينوس مثلا، وبعد كده ورا كلب جيرمان، وبعد كده تلاقي نسناس. صباحك زي الفل يا باشا. يعني أنت سهل إن أنت تعود كلاب مثلا على قطط، ماشي. تعود كلاب على النسانيس ازاي بقى؟ لا شعبان بس شعبان. هطلعك. عنده قد ايه ده؟ دي بنتايه؟ ده سنتين. مطلوب فيها قد ايه؟ مطلوب فيها قد ايه؟ مطلوب فيها 2؟ مطلوب فيها 4000 جنيه عشان الكلبه دي محدش يعرف يطلع عليها غير. انت بتديها كلب شراسه، مش بتديها كلب تقليب. حط ايدك خمسه جنيه في الكارتير هتفرفك لك. لا يا عم، طب على ايه؟ انا عايز اكمل الفيديو خلاص. الله يبارك لك يا رب. بورسعيد يا باشا. بص هو هنا، بص هنا، بص اهو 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 ولا اهو. ده مطلوب فيه قد ايه؟ مطلوب فيه قد ايه؟ كان في بول شكله حلو جدا. واحد ونص. لو تفتكروا السوق اللي فات كان فيه دوبرمان بس كان اقل من ده شويه. الكلب ده عالي جدا من الارض. سيبه سيبه.
كام ده باشا؟ 2000. عنده سنة وعامل قد ايه بكام؟ ب4000. يستاهل بصراحة. ب4000 جنيه. عنده سنة كلب حلو بصراحة. عامل كام ده؟ عصاب رئيس. عصاب. عامل قد ايه ده؟ عامل قد ايه؟ ممكن اصور ده؟ ممكن اصور ده؟ لا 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 انا مش ولا اتشغب ولا ده عامل قد ايه ده؟ عامل قد ايه؟ 500؟ كم شهر؟ لا ما تمشيهوش. ده عامل قد ايه ده؟ عنده 4 شهور. عنده 4 شهور. عامل قد ايه؟ عامل 2000 جنيه. 2000 جنيه؟ لا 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 لا. صباح الفل يا باشا. ده عامل كام ده؟ ده عامل كام؟ 400. ده ولد ولا بنت؟ ولد ولا بنت؟ ولد. عنده قد ايه؟ 6 شهور. ده عامل قد ايه ده؟
عامل 3 ده مطلوب فيه قد ايه ده؟ عايز فيه قد ايه؟ 2.5 ده بكام ده؟ ده 18 والبولي ده تبعك؟ بكام ده؟ 2.5 ده بكام ده؟ 3.5 سوكا سوكا يا بيت بيت سوكا عادي مش كنت لا خلاص.